السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتم إن شاء الله ديال الدروس ديال ليكونومي جينيرال. الدرس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون هو واحد الدرس اللي هو زويون بزاف على سافوار لانفلاسيون. غادي نشوفوا إن شاء الله التتمة ديال الدروس اللي بديناهم أزيرو. بالنسبة للانفلاسيون هذا الدرس هذا مهم بزاف. غادي نتعرفوا على شنو هي لا ديفينيسيون ديال لانفلاسيون، شنو هما لي كوز ديال لانفلاسيون، شنو هما الأنواع ديال لانفلاسيون. فعلى بركة الله باش ما نطولوش عليكم، فاش كتسمع لانفلاسيون اول حاجه هذا الدرس هذا تيجي في لا بارتي 2 اللي هي لانترفونسيون دو ليتا. داكوغ، تيجي في لا بارتي 2 اللي هي لانترفونسيون دو ليتا. هاد لا بارتي 2 اللي هي لانترفونسيون دو ليتا، لانفلاسيون المقصود به هنايا هو واحد ديزيكيليبر في لو مارشي ديال لي بيان سيرفيس. دونك فاش كندويو على لانفلاسيون، لانفلاسيون هو واحد ديزيكيليبر. مثلا هذا هو ليكيليبر فاش كيكون عندنا مارشي ديال بيان سيرفيس، تيكون عندنا ليكيليبر ما بين لا دوموند و لوفر و لا دوموند، ياك، في مارشي ديال لي بيان اي سيرفيس. داكوغ، فاش كيوقع واحد الاختلال، واحد ديزيكيليبر في لو مارشي، déséquilibre dans le marché, d'accord, déséquilibre sur le marché des biens et services كينتج لينا عليه واحد. مثلا كيكون عندنا مثلا واحد لوفر انسيفيزونت، ياك، كنقارنوها مع واحد لا دوموند اللي هي تري فورت. اشنو كيوقع سولون لا لوا، ياك، سولون لا لوا كيوقع لنا واحد لوغمونطاسيون دو بري. داكوغ، لوغمونطاسيون دو بري. دونك هاد لوغمونطاسيون دو بري خصها واحد ثلاثه ديال لي كونديسيون باش تكون اون انفلاسيون. هادشي اللي غادي نشوفو مجموعين. دونك l'inflation c'est une augmentation, d'accord, durable, généralisée et auto-entretenue. Durable signifie plus de 6 mois. ستكون أكثر من 6 شهور. Généralisé كنقصدو بها tous les biens et services. Auto-entretenu فاش كيتزاد الثمن lorsque le prix d'un bien augmente implique l'augmentation du prix des autres biens. D'accord? Et فاش كيتزاد الثمن ديال واحد لو بيان implique l'augmentation ديال le prix ديال الأثمنة ديال les autres biens. Donc, l'inflation, c'est une augmentation durable, généralisée et auto-entretenue des prix, d'accord? Des prix, des biens et services. هذا هو l'inflation. L'inflation ولا التضخم هو واحد الارتفاع ديال الأثمنة. هذا الارتفاع تيكون durable، ياك، يعني أكثر من 6 شهور، généralisé de les biens et services، وكيكون auto-entretenu. داكوغ، دابا غادي نشوفوا لا فامي انفلاسيون. شنو هي هاد لا فامي انفلاسيون هادي؟ بطبيعة الحال بالنسبة للانفلاسيون، ياك، هاد لا فامي هادي غنبداو بالديزانفلاسيون. سوا ديزون عندنا مثلا في 2023 لو طو دانفلاسيون هو 6%. داكوغ، نسيت هنايا البورسونتاج 6%، وهنايا 4% في 2024. دونك في 2023 كانت 6%، وفي 2024 ولات 4%. غنسولكم سؤال، اسكو بارل دون انفلاسيون؟ évidemment il y a une inflation، ولكن لا ديفيرونس ما بين 2023 و 2024 كنلاحظوا واحد التراجع ديال لو طو دانفلاسيون، غير التراجع. دونك تنقولوا ديزانفلاسيون سي ان رالونتيسمون دو طو دانفلاسيون. فاش كيكون عندنا تراجع ديال لو طو دانفلاسيون كنقصدوا به ديزانفلاسيون. دابا غنشوفوا ديفلاسيون. شنو هي ديفلاسيون؟ ديفلاسيون الشباب هنايا هي une diminution continue des niveaux، d'accord, général des prix. واحد الانخفاض مستمر ديال لو نيفو جينيرال دي بري. دونك هاد لا ديمينيسيون هادي ديال لي بري كتكون كونتينيو حتى كيولي لو طو دانفلاسيون نيجاتيف. دونك لو طو دانفلاسيون كيكون عندي هو نيجاتيف. تري بيان. دابا غادي ندوزو لا ستاغفلاسيون. داكوغ، لا ستاغفلاسيون جات من ستاغن. داكوغ،
c'est une situation ou là une conjoncture. نقصدوا بها une situation ou là une conjoncture. بزاف د التلامذة فاش كيسمعوا la conjoncture. La conjoncture هي واحد الظرفية، يعني كاينة واحد الظرفية في تري كور تيرم، يعني في عام تقريبا، عام هو لا كونجونكتور، كل عام كيتبدل هذيك الحالة اللي عندنا. دونك سي اون سيتوياسيون d'une ou c'est une situation qui se caractérise par une production stable. Une situation qui se caractérise par quoi? Par une production qui va se dire stable, d'accord? Une production qui va se dire stable. L'idée qu'on fait deux phénomènes. Une inflation élevée, d'accord? Ou qu'on fait le chômage élevé, d'accord? Donc l'inflation تيكون élevé ou le chômage تيكون élevé. L'exemple اللي كنعطي انايا هو l'exemple ديال واحد مول المخبزه كينتج غير 3 د الخبزات في النهار. الا كانوا العائلات مثلا هاد مول المخبزه كاين في واحد الدوار، الا كانوا العائلات في ذاك الدوار كيتزاوجوا وكيولدوا وكيتفرقوا على عائلات وحدين اخرين، يعني داك مول الخبز غيولي كثير عليه لا دوموند، وهو اصلا عنده واحد لا كاباسيتي دو برودكسيون كيفاش دايره ستابل، كينتج غير 3 د الخبزات في النهار. دونك هذوك 3 د الخبزات غادي يكون عليهم تزايد، يبداو يتزايدوا عليهم دوك العائلات. الا كيتزادوا عليهم العائلات غيتزاد الثمن ديالهم، علما ان هذوك الناس كيخدموا واحد الخدمه اللي كتوفر لهم مثلا غير درهم في النهار والخبزه ساويه درهم. دونك مول المخبزه كيبيع الخبز بثلاثه دراهم حيتاش عنده 3 د الخبزات، تيبيع كل خبزه بدرهم، دونك عنده 3 دراهم. فاش كانوا عنده 3 د العائلات كل عائله كتجي خبزه، فاش تزادوا العائلات ولاو مثلا 6، هذوك العائلات غتقسم ديك الخبزه، غتقسم غيولي كل واحد في ديك العائله كيتجي نص خبزه، غيبداو يتجاهدوا على داك الخبز ويتزايدوا عليه تتولي كل عائله ما قاداش انها تشري داك الخبز. علاش؟ الصالير ديال العائله هو درهم في النهار، الخبزه ساويه درهم، غتولي الخبزه ساويه 2 دراهم ولا 3 دراهم. دونك غيقرر انه يجلس من الخدمه. علاش؟ هو جلس من الخدمه يعني الشوماج غيتزاد، حيتاش تو سامبلومون لانفلاسيون طالع، عندي اون فورت انفلاسيون وعندي واحد الشوماج اللي هو تري زيلفي. كذلك في الاقتصاد، الا كانت عندي واحد الكميه قليله ديال الانتاج وعندي واحد لا دوموند اللي هو كبير بزاف، لو بوفوار داشا ديال الناس غادي يهبط. ولا لو بوفوار داشا ديال الناس هابط، بمعنى تيخدم السيد شهر كامل وكيجد 3000 درهم ولا 2000 درهم وما كيلقاش باش يكمل الشهر الاخر، راه حسن ليه يجلس، كيقرر انه يدير واحد شوماج فولونتير، والشوماج تيتزاد والانفلاسيون كيتزاد. هادي سي سكون ابيل لا ستاغفلاسيون. دابا غادي نشوفوا l'inflation sous-jacente. L'inflation sous-jacente, c'est une inflation calculée sans tenir compte les prix des produits volatiles, qui parle maintenant le pétrole, ou là les prix des produits subventionnés ou la modérés. D'accord? La première partie, je fais la famille de l'inflation, les concepts clés, je fais la définition, je fais le déséquilibre qui est le marché des biens et services. غادي نديرو التتمة ان شاء الله في notre vidéo. السلام عليكم.